معكم علي من قناة علي سمير. شباب، اليوم جبنا لكم طريقة الحصول على dark elixir بسرعة، يعني طريقة كلش سهلة وبسيطة. طبعا شباب، تجيبون 20 عملاق، 50 archer و50 barbarian، وتجيبون اثنين hell spear واربعة زلزال تجيبون. شباب، طبعا طريقة جدا سهلة وبسيطة. طبعا هسه نجم قدامكم، وهاي طبعا تحديث الجديد اللي جتي هي هاي. نزلت السفينة. نعم، اعتقد يقولون الشباب راح نزلت. المهم ما علينا. طبعا شباب، راح نجيب قدامكم هجمة مباشرة. طبعا شوفوا شباب، هاي القرية هاي كلش زينة، اعتقد نقدر، بس كلش يعني دفاعات قوية. يلا نهجم عليه، بسم الله. بس القرية مهجورة. نعم، اعتقد. يعني السبوات فارغة كلش. وعندنا دعم زلزال ايضا. طبعا شوي ننظف المكان، اعتقد عنده دعم ال clan. المهم نذب العمالقة وننشر البرابرة والآشرات، وطبعا من القبيلة عندنا دعم السم. كما تشوفون اخذنا النجمة الاولى. شباب، اهم شي يطبون، بس افتروا العمالقة، حرامات. طبعا الملك جوا. طبعا كل شباب يعني المخازن، المستخرجات، كلهم برا. مثل ما تشوفون شباب، اخذنا تقريبا نص الموارد ماله، بقى بس يعني الاكسير، ان شاء الله ناخذه يعني. اكسير شوية ذهب و 700، لا. 600. 600. اكسير غرام، يعني زين، يعني والله خوش موارد حصلنا شباب. طبعا شباب، هنا هسه بس ال mortar قاعد يضرب الملك وهسه التسلا. طبعا ننطي خاصية الملك. شباب، حصلنا 61%. طبعا يعني نجمتين حصلنا من هالقرية. نشوف الموارد. 1017، 239. شباب، أهم شيء يكسر الظلام عندنا. طبعا هي هاي الطريقة شباب. شباب، أتمنى وصلنا لنهاية المقطع، أتمنى عجبكم الفيديو. لا تنسى ال like والاشتراك وترك التعليق. وترك التعليق. طبعا إذا عجبكم الفيديو كتبوا like أو dislike، وكتبوا السبب على مود يعني ما أخطأ مرة ثانية الأخطاء اللي ارتكبتها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Peace out everyone.